السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم غادي نحضر معكم واحد الطاجين اللي كيجي رائع ديال الكفته ديال لاداند والدنجال اللي كيجي رائع وصيفي. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. هنا كما كتشوفوا عندي الكفته ديال لاداند، ويمكن لكم ديروا كفته ديال البكري على حسب الذوق، وهنا الكميه كتبقى على حسب الافراد وشحال بغيتو ديروا كما كتشوفوا. وعندي هنا واحد البصله اللي شلطتها، وعندي هنا مطيشه حكيتها 2 مطيشات، وعندي هنا في التوابل عندي الخرقوم، وعندي التحميره، شويه الكمون، واحد فص ديال الثومه محكوك، والملح على حسب الذوق، وسكينجبير والبزار كلهم راس معلقه صغيره. وعندي هنايا نفس هاد التوابل كما كتشوفوا هنايا غادي نديرهم مع الكفته راس معلقه صغيور. وهنايا عندي قزبر ومعدنوس، وعندي هنا الزيت، وعندي هنايا كما كتشوفوا الدنجال هو اللي غادي نديرو في هاد الكفته. كما كتشوفوا عندي الدنجال هنايا قطعته على هاد الشكل طولي بحال هكا وقليته في الزيت. ويمكن لكم ديروه في الفران في الطاوه، دهنوه بشويه ديال الزيت وتدخلوه في الفران يتحمر لكم في الفران. صافي هنايا غادي ندوزو كما كتشوفوا هاد الطاجين ديالنا. غادي دابا نشعلو عليه باش نديرو البصله. كيجي رائع الطاجين بهاد الكفته ديال لاداند وهاد الدنجال، كيجي خفيف. هنا غادي ندير شويه ديال الزيت، وغادي ندير البصله، وغادي نخليها حتى كتشحر لينا، تهبط لينا، تدبل لينا، تهبط تشحر لينا. عاد غادي نديرو المكونات الاخرين. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كتشحر لينا البصله على هذا الشكل كما كتشوفوا، دابا غادي نشد هاد الكفته غادي نديرها هنا في الطاسه كما كتشوفوا، وغادي نهز واحد شويه ديال البصله مشحره وغادي نديرها معاها تقريبا واحد 2 معالق. غنديرها مع هاد الكفته، كتعطينا مذاق زوين مع الكفته الداخل ديالها. صافي هنا غادي نخلي هاد شويه ديال البصله كما كتشوفوا، وغادي ندير التوابل. غندير شويه ديال القزبر والمعدنوس وشويه هنايا مع الكفته. وغنديرو هاد المطيشه اللي حكينا مع البصله والتوابل. هنا كما كتشوفوا من بعد ما درت هاد التوابل مع مطيشه وقزبر والمعدنوس كما كتشوفوا غادي نخليوها طيب لينا على هاد الشكل. غادي نخليوها حتى طيب لينا مزيان. عاد غادي نديرو هاد الكفته والدنجال. المهم هنا غادي نسدو على الطاجين كما كتشوفوا، وهنايا هاد الكفته درت عليها البصله والقزبر والمعدنوس. غادي نزيد عليها التوابل، وغادي ندخل فيها التوابل مزيان كما كتشوفوا على هاد الشكل. غنزيد لها واحد شويه ديال الزيت، تقريبا معلقه كبيره. صافي وغادي نخليها غادي تطلق فيها هاد التوابل وهاد البصله، نخليها تطلق فيها بلا ما طيب لينا هذيك مطيشه مع التوابل. عاد غادي نديرو الدنجال مع الكفته. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كتاخذ لينا الطياب مطيشه مع البصله كما كتشوفوا هاد التوابل كتولي على هاد الشكل كما كتشوفوا. ها هي كتجي لذيذه هاد الاكله. هنا كما كتشوفوا من بعد ما درت هذوك التوابل هنا راه طلقوا لنا مع هاد الكفته. دابا غادي نجيب واحد البلاطو ولا المهم فاش ما كتسرحوا الدنجال بحال هكا، وغادي نشدو هاد الكفته كنشدوها كاصابع كما كتشوفوا.
الكميه اللي بغيتو. كنشدوها هكا كنديرولها على هذا الشكل بحال هكا، وكنحطوها في هاد الطنجاله كما كتشوفوا على هذا الشكل، وكنلويوها على الكفته بحال هكا على هذا الشكل بحال هكا، وكنحطوها في الطاجين كما كتشوفوا. نعاود معكم واحده اخرى. كنشدو الطنجاله كما كتشوفوا على هذا الشكل، كنهزو الكفته الكميه اللي بغيتو، واي كفته بغيتو ديرو ديال البكري ولا ديال حتى ديال السردين كتجي زوينه. صافي كنلويوها بحال هكا على هذا الشكل، وكنحطوها في الطنجاله على هذا الشكل، وكنلويوها بحال هكا، وكنبقى مستمره بحال هكا حتى كنكمل كاع هاد الكفته وهاد الطنجه اللي عندي. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كملتهم على هذا الشكل كيجيو كما كتشوفوا على هذا الشكل. كنزينهم بحال هكا كما كتشوفوا، كنحاول نقادهم باش يعطينا منظر زوين. صافي على هذا الشكل. دابا غادي نسد عليهم الطاجين كما كتشوفوا، غادي نسد عليهم الطاجين حتى طيب لينا الكفته من الداخل. راه الدنجال ديجا طايب ولاصوص راه طايبه، دابا غير طيب لينا الكفته في هذا لاصوص صافي، ونطفيو عليه ونوري لكم الشكل النهائي ديالو كيفاش كيجي الطاجين ديالنا. وهنا هو الطاجين ديالنا كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، كيجي لذيذ وكيجي معلق كما كتشوفوا، كيجي بنين. نتمنى يعجبكم وتجربوا. ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وتدعموني باش يبقى يوصل لكم كل جديد، وبصحه وراحه.